مساء الخير عليكم خياتي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. Eh ben اليوم جبت لكم جولة في محل اواني ومشترياتي لرمضان. بديت هكا شوية مشتريات باش نبدل هكا شوية جو في الكوزينة تاعي، باش ندير شوية تغييرات في الكوزينة، وحبيت نشارك معاكم جولة خفيفة ظريفة. نشكركم حبيباتي على الدعم لا يجوف فيا. ماذا بك حبيبتي تشتركي في القناة، تفعلي زر الجرس باش يلحق كامل جديد تاعي. كيما على بالكم بلي حنا في رمضان toujours نحبوا نبدلو، نحبوا كيما هاد ال service. حبيت نقول لكم يدير 620، اللي يحبوا هكا، اللي يحبوها عفايس تاع النوابر. انا صراحة فيه 24 pièces. انا صراحة الحاجة اللي ديرونجيني ما نحبش العفايس تاع النوابر. المهم حبيباتي، كيما على بالكم بلي رمضان حنا نحبوا نشرو الماعن، نشرو هادي نشرو هادي ولا لا لا، نحبوا هكا نديرو جو مليح في الدار. عمنا دائما نقصو. اللي حبت تشري الماعن وتحب تبدل من دوكا تشري حبيبتي بشوية، ماشي شرط تشري directement، mais شري بالحاجة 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 حتى تلقاي روحك شريتي عفايس، مقلة، طباسه. المهم تواصل مازال ما دخلت سلعه جديدة تاع رمضان. انا قلت روح كش ما نشوف كش ما نشري عفايس هكا خفاف، نقص عليا كل مرة نقص شوية حتى ان شاء الله نكون كملت عفايس اللي خاصيني في الدار. على بالكم بلي الماعن يجوا يتكسروا يروحوا، هذه هي الدنيا، كل حاجة في الدنيا تخلص ونعاودوا نشرو وراهي رايحة. المهم حبيباتي الغاليات، كيما راكم تشوفوا الناس كاع راهي تشري. هذا ديسمبر كاين تخفيضات في الماعن parce que راه حيدخل جديد. اللي حبت تشري تدير الفرصة هذه، هذه هي الفرصة تاعك حبيبتي باش تشري. راه كاين تخفيضات بزاف، حوانت راهم دايرين تخفيضات في الماعن parce que السلعة جديدة راح تدخل. اللي ما عندها حاجة تحب تشري من السلعة القديمة وكامل عادي حبيبتي اشري في التخفيضات. صراحة انا شريت عفايس للكوزينه، حبيت نشري service à table mais مازال ما لقيت ال service اللي يعجبني. ان شاء الله الا كتب ربي راح نشري service à table، ان شاء الله نلقى ال service اللي يعجبني. المهم كيما راكم تشوفوا هادو الطباصه يديروا 20000، 25000، كاين حتى تاع 15000، كاين كامل السومات، السومه اللي تساعدك والنوع اللي يساعدك. انا صراحة نحب الحاجة simple. انا حبيباتي كيما راكم تشوفوا جيت نوري لكم واش درت لكم، غير فيديو خفيف نكملوا حتى الاخر، راه ما فيهش بزاف. نوري لكم يعني واش شريت بسرعة. اول حاجة شريتها، كيما تعرفوا انا اللي يعرفوا عندي ال service تاعي هذاك في ال doré، mais ما فيهش les tasses تاعو، شريتو بلا les tasses. عماله رحت شريت زوج تاع les tasses هكا، سقامولي 100,000 لل tasse، يخرجوا سوسوا معاه، جاو يهبلوا معاه. اللي تقول لي باردين تيرمو كامل، شوفوا صراحة انا عندي les thermos mais ما نحبش نستعملهم parce que بزاف اللي يقول لك ماشي صحيين ومنا ومنا. انسب حاجة عادي نسخن القهوة تاعي ونواسيها حتى وكان تبرد نعاود نسخنها. المهم تكون حاجة صحية وحاجه شابه. على بالكم كي تحطوه في الطاس ماشي كيما تحطوه في الترموس. هادو شي قلت لكم 100,000 الوحدة الواحد، واحد حنديرو تاع القهوة وواحد حنديرو تاع الحليب. ما حبيتش نشري واحد صغير واحد كبير parce que حبيت نشريهم كيف كيف باش يجوا كيما يقول لك matchi matchi. هذه بنتي راهي جات طلعت عليكم في الكاميرا. المهم كيما راكم تشوفوا هنا الكاميرا شوية ما كانتش تبان. شريت هادو، شوفوا تاع الزيت يهبلوا ما شاء الله. سنة نخمل برك الميده هادي باش نقدر نوري لكم بيها. قلت لكم هادو تاع الزيت ما شاء الله شابين، حتى كي تحطيهم فوق ال potager. درتهم يا البنات جاو يهبلوا. صراحة نسيت شحال شريتهم. شوفوا بنتي واش راهي دايرة هي وخوها، راكو تشوفوا. المهم حبوا يدوا هذوك les boîtes. هنا كيما راكو تشوفوا شريت لهم هاد السنيوه، هاد السنيوه يتركبوا فيها اليدين هكا كيما راكم تشوفوا، شابه بزاف. هاد السنيوه شريتها 180، هادوك تاع الزيت ولا غير نسيت. المهم يجوا. وحبيتي تشري تاني تاع la vinaigrette، كاينه وحده تاع la vinaigrette صغيرة ما شريتهاش، المرة الجاية نشريها. شريت تاني هاد القطاعه تاع كيما القطاعه تاع الخضراء، شريتها 45,000، كاين كامل السومات. المهم كي لقيتها 45,000 شريتها. شريت تاني هادو porte-verres، هادو اللي يديروا فيهم الفناجل الكيسن هكا تشربوا بزاف، حاجة شابه. En plus كيما تعرفوا اللوح راهو tendance، حاجة تاع اللوح راهي تبان شابه، حضروا عليها ما تشمخوهاش بزاف، وكي تشمخوها لازم تنشف، ما تخلوهاش باش ما تخسر لكمش. حاجة تاع le bois لازم تحضروا عليها بزاف، هايلين. وشوفوا كي نحط فوقهم القهوة والله ما شاء الله جو هايلين. ننصحكم هادو 6 مومو 25، ننصحكم بهم. يعني 25 مدت ما جابت تشربي قهوتك الله الله. انا انسانه كما تعرفوني نحب نشرب هكا القهوة تاعي، نستبنها كي نقعد bien نشرب bien. شكون كيما انا؟ شريت هادوك تاع الشوا، كل ما نقول ندير الشوا ما نلقاش عندي، كل ننسى هكا نشريهم. قلت والله ن profiter ونشريهم مادام لقيتهم على يد. السكرفاج كان خاصني سكرفاج تاعي ما كانش مليح. شوفوا رمضان نقصولو. شريت هذه تاع الصابون، لقيتها تاني promotion زوج هكا normalement 23,000. وشريت شامبو ماشي ليا، شريتها للزوج parce que انا نستعمل سواريز كيما تعرفوا. قلت لكم رمضان نقصولو بشوية بالحاجة بالحاجة حتى تكملوا، ماشي شرط تروحي تشري كلش لازم يكون عندك بزاف دراهم، اشري بالحاجة، كل مرة نقصي حاجة، كل مرة نشري نقصي حاجة حتى تلقاي كملتي روحك، كملتي كامل واش خصك في الدار. ونتفكروا دائما بلي رمضان شهر العبادة والغفران. المهم حبيباتي الغاليات، ان لحقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم ولقات استحسانكم. ان شاء الله نكون كنت خفيفة عليكم، يعني جبت لكم فيديو خفيف ظريف نشارككم نحفزكم، كاش وحده حبت تشري وحده ما تشريش، تنقص عليها، اللي ما تشريش كما يقول لك تزهي عينيها، هذه هي الدنيا. صراحة الفال، حنايا الفال تاع رمضان دائما نحبوا نشروه ملي كنا صغار، ماما تشري الفال حتى كون ما تشريش عفايس بزاف، تشري الفال زعما مقلة مرميطه كسرونه، المهم نشرو الفال. هنا حبيبات الغاليات نقول لكم دمتم برعاية الله وحفظه، والى اللقاء.